طبعا الذهبية ما شاء الله عليها طلع لها ريش. والثانية برضو طلع لها ريش. والثالثة هذه طلع لها ريش. صباح الخير لو انت بتشاهدني الصبح، ومساء الخير لو انت بتشاهدني في اخر النهار. طبعا جماعة الخير ان شاء الله في الفيديو هذا حيكون حماسي كتير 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 لإلكم كمربيين طيور، وكأنه انتم بتحبوني ككاريزما فقط لا غير. لو انت مش مربي طيور ومتابعني ككاريزما شكرا لك كتير كتير. حيكون الفيديو هذا حماسي لإلك وحتتشجع فيه ان شاء الله. طبعا ايش فايدة الفيديوهات هذه اللي انا بصنعها؟ ألا وهي فيديوهات النظافة والروتين والروتينات. الفائدة منها انه احنا نوصل فكرة للمربي انه هو يكون نشيط ويكون يعني دارس الشغلة كتير كتير، وما يقع في اللي هو الأخطاء والأمراض. طبعا بديش أطول عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبايب الجنة. فيديو جديد. طبعا يا جماعة الخير في الفيديو هذا حيكون فيه حماس كتير كتير وروتين نظافة من الصبح، وحنلف على كل البيوت. فأتمنى أنه أنت تتشبث وتضلك معنا لآخر الفيديو وتشاهد للنهاية، لأنه أقسم بالله إحنا كأصحاب محتوى هادف بنتعب كثير كثير. فاثبت وجودك تحت في تعليق انه انت حتضل معنا للنهاية، وبنفس الوقت اي حاجة بتعجبك في الفيديو علق تحت على اساس انه انا اعرف انه انت تمت معي للنهاية، واعرف مين بحبني ومين ما بحبني. تمام؟ فزي ما تعودنا نربط حزمة الامان وننزل تحت ونسلخ لايك ونشترك في القناة ونفعل تنبيه الجرس الفائقة وحزم للاشتراك بالجديد، وخلنا نروح وليس جو. طبعا يا جماعة الخير حنفرجيكم قبل وبعد. زي ما تلاحظين البيت الأرضية تبعته كلها متسخة، وزي ما شايفين الأوساخ مكتسحة. وهنا كمان طبعا هذا لقطة على بيض. وطبعا حنغير الفرش عند الزغاليل كمان أو الكتاكيت. زي ما شايفين بدي أحاول إن أنا أفرجيكم الأوساخ عزكم الله. وطبعا هذه الأوساخ يا جماعة الخير تسبب الطيور عقم. عقم مش انه عقم يعني دائم، لا، عقم كل دورة. يعني كل دورة ببيض بيطلع البيض ما في تخصيب بكل دورة. يعني لو احنا نظفنا الجرثومة هذه حتروح من الطيور بعد ما احنا ننظف. واول ما يكسر الذكر على الانثى مش حيحصل له جرثومة، ومش حيكون في اللي هو البيض رايق. يعني البيض حيكون مش رايق بعد ما ننظف. فهذه هي أهم التنظيف. طبعا أنا فرجيتكم قبل التنظيف، وهلقيت حفرجيكم بعد التنظيف. طبعا الحمام كله برا، الحمام كله قاعد بياخد اللي هو زي بتروق هيك، بتمشى حصوة ملحة كالسيوم أي إشي، ونازل بتلعب برا. فحنظف على السريع من ضمن الروتين تبعي. فيلا. A few moments later. تمام يا جماعة الخير، تقريبا زي ما شايفين شفت على الانتهاء. وطبعا أنا بخلي أول حاجة الأمر الصعب، وحب بس أقول لكم على شيء. هتدور لسه عملت طازة فريش أعزكم الله. طبعا هدول طلعتهم عشان أنظف عليهم. هان مالك يا عم الحاج. طبعا بدي أحكي لكم على شغلة واحدة. أنا لما أكون مريض أو معايا إنفلونزا أو رشح أو احتقان أو أي شغلة، ما بقعد في الفراش. يعني أنا ما بقعد، بروح بشتغل بأخلق شغل من تحت الأرض، على أساس إنه أنا إذا قعدت أكلت هوا. طبعا شفتوا في الفيديو قبل هذا كيف كانت الأوساخ وكيف صارت البيوت نظيفة. وحتى اللي تحتها زي ما شايفين كل الأوساخ قمت بشيلها. حتى الحمام حسيته هيك أخذ راحته، مش عارف كيف صراحة. زي ما شايفين تنظيف أبو جنب، تنظيف أبو كلب تمام. بس الأرضية هذه طبعا كل الأوساخ اللي أنا قمت في تنظيفها. فحنظف الأرض. شوفوا لكم هيك، شوفوا آخر إشي وحفرجيكم. أنا حفرجيكم بعد ما أنظف. طبعا هذه أقل حاجة نص ساعة قعدت فيها قبل ما نظفتها. كل الكلام هذا أخذ مني جهد ووقت. طبعا أنا بشجعكم يا جماعة الخير. فأتمنى كل واحد يشاهد هذا الفيديو يروح الجراي ينظف على طيوره لمصلحته. تمام؟ فحترككم وحرجع لكم في التنظيفة النهائية. A few moments later. تمام يا جماعة الخير، أظن هيك أنا انتهيت. زي ما شايفين نظفنا زبطنا.
واصبح البيت لوز لوز. طبعا حنجيب الطيور ونشوف كيف ردة فعلها بعد ما نظفنا البيوت، كلنا شفنا كيف ردة فعلها. طبعا يا جماعة الخير زي ما شايفين الحمام مبسوط في النظافة، وحتى أنا يعني بقوم بإطعامه قاعد، فكثير كثير مبسوط. طبعا احنا زي ما قلت لكم خلصت البيت اللي هو المهمة الكبيرة ونظفنا عليهم، فحنروح نشوف بيت ثاني ويلا. تمام يا جماعة الخير، حنبدأ في تنظيف بيوت الدجاج بعد ما انتهينا من تنظيف البيت. فزي ما شايفين فيها أوساخ، وفي كمان أيضا هنا أوساخ، فحنكون بتنظيفها، فخليكم معنا نشوف ايش بده يطلع معنا. تمام يا جماعة الخير، من أصعب الأمور في تربية الدواجن ألا وهي التنظيف. طبعا الطيور متوترة وخائفة إلى حد ما، فحنقوم بالتنظيف بشكل اللي هو سريع على أساس ما احنا ما نوترها. زي ما انتم ملاحظين حناخذ الأوساخ على السريع. طبعا كنا نحكي لكم انه اصعب الامور الا وهي التنظيف في تربية الطيور، ولكن لو انت مارست اللي هو التنظيف لو مرة واحدة في الاسبوع مش حيتراكم عندك الاوساخ، وبالتالي مش حتقوم بالتنظيف من فترة لفترة وتلاقي كميات كبيرة، فحيكون الامر هين عليك. زي ما شايفين كمية صغيرة، ليش؟ لأنه أنا بنظف عليهم تقريبا في الأسبوع مرة. فخلنا نشيل الأوساخ هذه وننتقل لبيت ثاني ألا وهو البيت الثاني هان. فلو متحمسين انزلوا تحت واضغطوا لايك، وخلنا نروح نشوف البيت الثاني بعد ما نقوم برفع هذه الأوساخ. زي ما شايفين البيت يعني أصبح نظيف إلى حد ما، فالله المستعان يا جماعة الخير. تمام يا جماعة الخير، زي ما شايفين قمنا برفع الأوساخ، وحتى الطير بتحسه هيك تريح بعد ما احنا رفعنا الاوساخ. حتحس ان الطير يعني تريح لحد ما. تمام، خلينا نروح نشوف ايش معانا كمان. يا جماعة الخير بالنسبة للاوساخ فانا حطيتها سماد للزرع تبعي زي ما انتم لاحظتوا. تمام، حقوم بتنظيف البيت الاول والبيت الثاني زي ما شايفين، وهذا فلفل وقدوة. فخلنا على السريع هيك ناخد جولة تنظيفية في البيت. طبعا العنكبوت عشش على سمير وسميرة، عشش العنكبوت عليهم. فخلنا هيك على السريع ناخد لنا مسحة سريعة للأوساخ. تمام، ومن هنا كمان. تمام، هعملها وحرجع لكم ان شاء الله ونشوف ايش صار معنا. تمام يا جماعة الخير، الى حد ما اصبح البيت نظيف، فحننظف البيت الثاني. زي ما شايفين حنبدا انه احنا ناخذ الاوساخ هذه، وترى الشغله كلها يعني مش متعبه، تتسلى تسلايه هيك. طبعا هذا من ضمن اللي هو روتين الصباحي كمان، ولكن الروتين الصباحي بيكون مقسم. النظافة أسبوعيا، الطعام صباحيا كل يوم. خلنا نشوف إيش نسوي. طبعا دومها هيك، هنرجع للنهاية. A few moments later. تمام يا جماعة الخير، بعد ما قمنا بالتنظيف صراحة يا جماعة الخير لو أنا بنظف من غير ما بصور، يعني لو أنا بنظف من غير تصوير مش حيستغرق معايا اللي هو وقت في التنظيف، ولكن الوقت بيستغرق معايا وقت لما أنا أقعد بالتنظيف وبنفس الوقت انه انا اصور، فحياخد معايا وقت في التصوير قبل التنظيف. فهذه هي المشكلة اللي بتواجهني لما اقعد واعملكم الروتين اللي هو تنظيفي. فخلنا ايش نشوف بيت ثاني. صراحة لسه قدامنا بيوت كثير، فان شاء الله تكون الفيديو حماسي لإلكم وتشجيع انه انتم تقوموا وتنظفوا على الطيور تبعتكم وتعملوها على اكمل وجه ان شاء الله. وكله لإلكم يعني كله للمربي، انه انتم بتستفيدوا عدم انتشار اللي هو الامراض، ونفس الوقت انظف للطيور. لو انت قعدت يعني لو انت جبت كرسي وقعدت هنا وتفرجت على الطيور ما تشم اللي هو الروائح كريهة. طبعا احنا طلعنا سطل من عند البيت هذا والبيت الثاني، فخلنا نروح نشوف بيت ثاني وتنظيف ثاني يا جماعة. طبعا ادعمونا بلايك يا جماعة، لأنه والله بنتعب أقسم بالله التصوير
التصوير إشي، وتنظيف إشي، والمونتاج إشي ثاني ما بيعرف إلا صاحب القناة. طبعا في أغلبيتكم كثير حيقول لك الفيديو 16 دقيقة. إيش 16 دقيقة؟ هبل. لا يا جماعة الخير، الفيديو أقل حاجة نصف ساعة، وأمرار بتقعد ساعة وإحنا بنصور على أساس إنه إحنا نطلع لكم الفيديو هذا على أكمل وجه، وبنقص وبنعمل وبنكبر وبنصغر وبنقلل المساحة وأمور ثانية أنتم مش يعني بغنى عنها والعزة الله. تمام. مش قصتنا هذه، قصتنا إنه أنا أروح أشوف بث ثاني، ولكن أنا حبيت إنه أنا أطلعكم على الأمور. لو أنت صاحب قناة اكتب تحت في التعليقات. كلامك صح يا أبو آدم، إحنا كأصحاب محتوى بنتعب كثير كثير كثير، فما تبخلوش علينا في اللايك يا جماعة الخير. لا أنا ولا قنوات ثانية، أي قناة بتحسوها إنه هي بتستحق الدعم حطوا لها اشتراك، حطوا لها اللايك. طبعا لو انت ضليتك معنا لهذا المستوى من الفيديو فانا بتشكرك كثير كثير كثير، وانت اثبتت ولائك ليوميات مزارع فلسطيني، وانت هيك اثبتت لي انه انت بتحب المحتوى تبعي. فاقل حاجه انه انت تعملها انه انت تنزل تحت على السريع وتسلخ لايك لو لسه ما سلخت لايك، وتكتب تعليق بالرقم 5. تمام، وان شاء الله حضع لك قلب حلو ورود ان شاء الله. وخلنا نروح نكمل الروتين تبعنا. زي ما جماعة الخير حنبدأ في بيت الرومي ونمشي انتهاء في بيت اللي هو آخر بيت، وحنقوم بالتنظيف. طبعا الزرع أنا قمت في زقيه أو في برشه في المياه، فحنفوت جوا ونشوف إيش حنقوم بفعله للبيوت. نشوف إيش بطلع في إيدنا. طبعا يا جماعة الخير زي ما قلت لكم التنظيف من أصعب الأشياء اللي بواجهها المربي في تربية الطيور، ولازم إنه هو ينظف. يعني إذا ما نظف حيصير عنده مضاعفات للطيور، حيصير اللي هو أوبئة وإلى ذلك. فأنا مش حابب أطول عليكم، حفصل معاكم وحجيكم في النهاية بعد ما أقوم بتنظيف. يعني أنا خلصت تقريبا، خلصت. شايفين مسافة ما أنا تكلمت معاكم نظفت البيت وهينا هنظف اللي هو الدخلة وبليسة، وحجيب الجركل وحلم اللي هو كوم الأوساخ هذا أعزكم الله. زي ما تشوفين ما خدش معانا أقل من دقيقة أساسا. تمام، حلمه وحنروح نشوف بيت ثاني. A few moments later. زي ما جماعة الخير بالنسبة لبيت البط فأنا مش شايف إنه بده تنظيف نظيف، فمش شايف بده تنظيف، فحننتقل لبيت ثاني على السريع. زي ما جماعة الخير بالنسبة لبيت الكتاكيت فبرضه أنا مش شايف إنه هو بده تنظيف. هذه حصى مش أوساخ، والبيت نظيف فمش شايف إنه هو بده تنظيف. طبعا الذهبية ما شاء الله عليها طلع لها ريش، والثانية برضه طلع لها ريش، والثالثة هذه هي طلع لها ريش. تمام، خلينا نشوف بيت ثاني. زي ما جماعة الخير بالنسبة للفرعوني كمان البيت تبعهم ما بده تنظيف والبيت نظيف، وبالنسبة للأوز برضو البيت تبعهم نظيف زي ما شايفين ما بده تنظيف. هذه كلها حصى. وطبعا هذا احنا قلنا بنقل جديد، فبس بحتاج منا اللي هو قش ان شاء الله، اول ما اجيب قش، وهذا ما بحتاج شيء يعني. A few moments later. قمت انا في تنظيف هدول البيوت قبل ما انا اعمل معكم الفيديو هذا بيومين او 3 مش ذاكر. بس شوية هنا حننظف هنا شوية، وحننظف كمان اللي هو الحوش حنقوم في كنسه. فحديكم اللي هو هيك على اساس انه تشوفوه قبل ما انا اعمل له اللي هو تنظيف. زي ما شايفين هذا قبل اللي هو التنظيف، وان شاء الله لقيت حجيكم في النهاية بعد ما انظفه. حضل انط لك في الفيديو. طبعا لو انت وصلت معنا في هذا الحد من المستوى من الفيديو وبتشكرك كمان مرة وكده برضو انت اثبتت لي ولائك وشغفك في تربية الطيور وحبك لقناتي وحبك لإلي. طبعا لو انت وصلت معنا لهذا المستوى من الفيديو انزل تحت واسلخ لايك لو لسه ما سلخت لايك، وحط لنا كمية ورود اللي تقدر عليها. تمام، هيك انا هعرف ان انت وقفت او ضلتك معنا الى هذا الحد من المستوى من الفيديو. وخلنا نروح نشوف الفيديو تبعنا والروتين تبعنا. وانا جماعة الخير بعد ما نظفت المنطقة هذه والمنطقة هذه والمنطقة هذه وهذه كلها هيتها، وعلاوة عن كده كمان المنطقة هذه، وخشيت جوا كمان
زي ما شايفين أصبحت المزرعة إلى حد ما نظيفة وبتفتح النفس. لو أنت جيت حبيت إنه أنت تقعد تحت الأشجار وتشم ريحة الأشجار، تتفرج على الطيور، فكده يعني المزرعة حلوة. وطبعا نظافة للجيران، على أساس إنه الجيران ولا حد يفتح معاك تمه هالقد، بحرف واحد هالقد ما يفتح تمه معاك ويقول لك واحد أو اثنين أو كاني أو ماني. فأنت يعني إيش باذر أول بأول النظافة عندك، وبنفس الوقت لإلك ولغيرك. طبعا شفنا واحنا بننظف هان واحنا بننظف في البيت هذاك وبننظف شوية هان، والمزرعة أصبحت جميلة. لا وكمان نظفت الباب كمان هان الدخلة والدخلة اللي غاد. أقل شيء إنه أنتم يعني تقدموه إلنا لايك، ولو أنت مش مشترك عندنا في القناة أتمنى إن أنت تشترك. ولو أنتم يعني تشجعتوا اكتبوا لي تحت في التعليقات أبو آدم إحنا تشجعنا من الروتين هذا. واتمنى ان انتم تقوموا وتنظفوا على اللي هو الطيور تبعتكم. انا بعرف انه انتم بتنظفوا، لكن هذا روتين يعني حماسي لإلكم ان انتم تقوموا وتنظفوا على طيوركم. تمام يا جماعه الخير؟ وبس حبايبي بهيك بنكون وصلنا لاخر الفيديو. بتمنى لو عجبكم الفيديو تنزلوا تحت وتصلحوا لايك وتفعلوا تنبيه الجرس وتفعلوا حزين ليصلكم كل جديد. حبايبي تمرش عليكم يوم من غير تسامح. اكثر من الصلاه على النبي، اذكروا الله يذكركم، استغفر الله يغفر لكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام يا جماعه. وكفو والله، اقسم بالله كفو اللي ضل معايا للنهايه، اقسم بالله كفو. حبايبي سلام يا جماعه.